عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. اليوم في هذا الفيديو بغيت نوريكم ان كوموند اللي درتها من عند ان نوفيل سوسيتي اللي دخلت للجزائر. وهاد لا سوسيتي هي شركه ايفن. قبل ما نبداو نشوفوا لي برودوي نعطيكم نبذه صغيره على هاد الشركه. هاد الشركه هي شركه امريكيه عندها 130 سنه، وتأسست في 1886 من طرف دافيد ماك كونيل، وهي موجودة في أكثر من 100 بلد، وتعمل على نظام التسويق الشبكي اسمه لو ماركتينغ دو ريزو، البيع المباشر. وهي تعتبر خامس شركة مستحضرات التجميل على مستوى العالمي، وثاني شركة للبيع المباشر. اسمها هذه كامل شركة ايفن، وهي تعمل عندها لي برودوي تاعها رجال نساء وحتى الاطفال، وعندها اسمها لي برودوي تاعها ذات جودة عالية جدا جدا، لي برودوي تاعها توب، فريمون توب. اسمها هذه هي شركة ايفن. عندها قلت لكم لي برودوي تاعها اللي كامل الناس، رجال نساء اطفال كامل. عندها مكياج، لي فون دو تان، عندها بليزيور مارك دو فون دو تان، لي روج الاف، عندها بزاف الانواع تاع لي روج الاف، لي ماسكارا، لي سي سي كريم، لي بيبي كريم. هادو سي لي بارفان. عندها هنايا الميزه اللي في هاد الكاتالوج اللي مليحه، هنا نقدروا نشموا لو بارفان. عندنا هاد الدويره هذه هكذا، هنايا هكذا وتجي هكذا، كي تحكي نشموا لو بارفان تاع هذه. هنا تاني نقدروا نحكوا نشموا هاد لو بارفان. عندها ميم رجال، هاي لك هنا تاني نحكوا نشموا لو بارفان. عندها كيما هاد لو سيروم، هاد لو سيروم هايل، راهو داير ضجه كبيره. ان سول فلاكون، هاد لو فلاكون برك وحده 30 حبه برتقال، ان سول فلاكون. فيه هو لا فيتامين سي، en même temps il éclaircit le teint, en même temps c'est un anti-rides. هادو سي دي سونتيريد تاني، سي دي كريم هيدراتونت، لي بيبي كريم. هادو للبشره الدهنيه، هادو تاع ماء ورد، مخدوم بالورد، هذا ماء ورد، وهذيك كريم بوليما. كيما هنايا كاين هدايا اون بروموسيون، كي تشري واحد لو دوزيام ا موتي بري. هادو للاطفال هنايا. عندها بزاف لي برودوي. هادو دي كيراتين ا باز دو لويل دارغون. كاين كيما هدايا لو شامبو هدايا هنايا il est spécialisé pour les blondes اللي عندهم cheveux blancs. هذه كامل لي برودوي تاع شركه ايفن. بون ماشي غير هاد اللي في الكاتالوج، كاين دوطخ برودوي، شاك فوا يخرجوا ان نوفو كاتالوج فيه دو نوفو برودوي. هيا دوك نشوفوا لا كوموند اللي درتها انا من عند شركه ايفن. يلا نبداو، بسم الله. هي شركه افون. نبداو نحلو واحد بواحد، ساشي بساشي. شامبوان، هذا سي لو شامبوان بلي افوكا. سي ان شامبوان فريمون هيدراتون. لي افوكا سورتو هادوما لي افوكا مليح نقولوا لي الشعر الجاف والشعر اللي كولوري. هذا فريمون سوبر، شوف فيه 700 مليلتر. عندي الشامبوان، لابري شامبوان اي لو ماسك. هادو في ثلاثه راهم 2700، راهم بروموسيون 2700. هادو
نشوفوا لو دوزيام ساشي واش فيه ان ستيك. هذا سي ان ستيك بور فام. هذا ستيك تاني، هذا ستيك تاني للنساء بور فام. هذايا عنده توت اون غام، عنده ميم لو سبراي بور لو كور وعنده ميم لو بارفان تاعو. هذايا كاين هذه سي اون كريم بور لي بيي. هذه عندها ريحه شابه، ريحتها فريمون شابه. هذه وهذا سي ان لي بور لو كور مخدوم بال pamplemousse rose et les abricots. ريحتو شابه. هذا تاني، هذا سي لي بور لو كور. كاين هذه سي اون سي سي كريم. هذه سي اون سي سي كريم. هذه ريحتها شابه. هذه سي سي كريم. ما تبانش، ما تخلي اوكين تراس. هذايا سي ان كرايون بور لي سورسيل. marron. Crayon pour les sourcils. هذايا وهذايا سي ان سيروم. لو سيروم تاع لي زورانج. هذايا كامل فيه 30 حبه برتقال. هذا il éclaircit le teint en même temps c'est un anti-rides. هذايا ما نقدرش نحلو باسكو تاع اون كليونت. هذايا هادوما اللي في لا بروميير كوموند. نشوفوا لا دوزيام كوموند. نكملوا لا دوزيام كوموند واش فيها. نشوفوا الساشي الاول. سمحوا لي نديرو بزاف الحس. فيها هذايا لو بان دو دوش. هذايا تقدر تستعمليه ميم كوم ان جيل دوش. هادو اثنين. هذايا بلا فاني، نو سي الجاسمين الياسمين. هذايا بالياسمين وهذايا سي لا لافوند. هادو زوج دايرهم اون بروموسيون. كي تشري واحد لو دوزيام يجيك موان دو 50%. كي تشري الواحد دوزيام موان دو 50%. تحبي تشري زوج هكذا تقدري تشري زوج هكذا. هادوما الاثنين فيهم 1 لتر. نزيد شويه داخل. كاين هدايا لو لي هيدراتون بلا نوع د كوكو. هذا فيه 400 مليلتر يدير 103,000 وراه اون بروموسيون. كاين هاد لي دو صابونات. تاني راهم اون بروموسيون. هادوما تاني نشوفو الساشي التاني واش فيه ان بارفان بور هوم. هذا بارفان بور هوم. فيه تاني لو سبراي تاعو. هادو سي بور هوم. هادوما هاد لي دو. كي تشري لونسومبل لي دو عندك اون ريدكسيون. وعندك هنايا هادية تقدري تحكي تشمي الريحه.
هادو سي بوغ كاين هدايا سي ان كريون مارون للعيون ماشي لي سورسيل هدايا. جيسبيغ يبان مليح. هذا مارون العيون. كاين هدايا ماسكارا، هذا سيتا ماسكارا. نشوفو هادي واش كاين. كاين تانيك لو شامبوان اي لابري شامبوان. هذا سي لو شامبوان وهذا سي لابري شامبوان. ولا ماسك هادوك تانيك لو لو راهو اون بروموسيون. هذه هي لا سوسيتي ايفن، هادو هما المنتجات تاعها. ان شاء الله يعجبوكم، يعني اللي ما جربتهمش نجربهم، يعني سي دي برودوي فريمون هايلين. ونبقى لي نقول لكم بقاو على خير، وثاني اللي تحب تكوموندي من هاد لي برودوي تتصل بيا. دوك نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بقاو على خير، سلام.